تكون واحدة من المواضيع التي نلتقي فيها. عندي تجربة صحيح في خلال السبع شهور اللي فاتت، وبدت بالصدفة في يوم 4/12. هذه هي الذكرى السنوية لرحيل والدنا المعلم الأمين عوض الحسن، وكان يعمل بالتدريس وكان مهتم بأمر المدارس، وكان رئيس لمجلس آباء في مدرسة الحي. وفي ذكرى السنوية بتاعت وفاته نحن قررنا إنه بس نعمل تجربة جديدة. كل مرة بنعمل الذكرى بشكل، مرة عملنا هنا في بيت الفنون، مرة عملنا فيلم وثائقي، مرة كده. فجاءت الفكرة إنه نعمل صيانة للمدرسة مثل ما كان يعمل، وكانت الخطة إنه الحي تكون يوم واحد. كلمنا ناس الحي فاكتشفنا ما يبعث على الفرح أن السودانيين ما زالت يعني في دواخلهم كثير من القيم النخوة والتكاتف والتآزر. فالدهشة كانت في إنه كل الحي جاء وفطر في المدرسة وأنجز المدرسة وانتهت قبل ما تغرب الشمس. ده شجعنا كثير جدا إنه لما المدرسة الثانية جنبنا قاموا وقالوا يا إخوان العملية دي تعملوها لنا هناك، شجعنا إنه الجمعة اللي بعديها نمشي، وكذلك نمشي الثاني اللي بعديها، ولحد ما خلصنا المدارس اللي حول الحي. ثم بعدين هنا ناس بحري قالوا شافونا احنا مليانين جير وكده، وجينا قالوا انتم ما قلتوا ده بيت الفنون ماكم لابسين كده، فشرحنا لهم القصه. ونحن كنا على وشك انه نتشطف والموضوع ده انتهى، لكن قاموا طالبوا مننا كمان انه في مدرسه في هذا الحي نقوم نعمل فيها نفس المجهود. لما عملنا الحاجه دي لقينا انه القصه دي ما مربوطه بحي واحد، حتى الحي ده كان فقط محتاج لمبادرة، وتحرك كل ناس الحي وأنجزوا إعادة تأهيل وترميم وتجميل المدرسة بتاعت الحي. ده شجعنا كمان لأنه يكون في ناس في الحي عندهم فريق كورة لاعبين جايين من أمبدة يشتغلوا معانا في الحي، اقترحوا لنا أمبدة، مشينا أمبدة. من أمبدة بعد ذاك القصة دي جرت، أمبدة كانت المدرسة السادسة، ثم السابعة مشينا والنوباوي، والثامنة مشينا الحاج يوسف، والتاسعة مشينا الشقيلاب، والعاشرة مشينا الإنقاذ، ثم مشينا لشرق النيل 11 و12 مشينا أبو حليمة والزرقاب. وما وقفنا ولا جمعة، وهذه العملية اتضح انها سهلة جدا جدا اكثر مما يتخيل الزول. هي جمعة زي اللي قاعد يلعبوها الناس في الكشتينة او بيمشوا يحضروها في برنامج كده، نفس المزاج. اذا تكون عندنا مزاج بانه نمشي عدد كبير نخش داخل مدرسة ونقضي فيها 4-5 ساعات، حتتحول المدرسة لحاجة ثانية مختلفة جدا. أقول هذا الكلام عن تجربة. الآن نحن نخطو نحو المدرسة رقم 30 مدرسة في ولاية الخرطوم تم تأهيله وترميمه وتجميله بشكل كامل. وبالعكس كمان يعني بمجرد ما مشينا من المدرسة الرابعة والخامسة بدأت كثير جدا من الجهات الداعمة تتصل علينا. أخواننا ناس حسين ملاسي من المدرسة الخامسة نحن ما اشترينا أي جير، طوالي كفلوا بانه هم يوفروا الجير بتاع المدارس اللي حنمشيها كلها. والان ال 25 مدرسه دي اللي بعد الخامسه نحن كان شركه الهواء السائل بتشيل الجير وبتنزله حتى في المدرسه وبنرحله. ثم بدأوا يتصلوا ناس البويات، ثم بدأنا نتصل نحن ببعض الجهات والشركات. ثم ظهرت يعني تفاصيل جميله جدا، مثلا جمعيه اسمها الجمعيه السودانيه للمكتبات انفعلت جدا بهذا المشروع، وهي كانت تبحث عن عودة المكتبة المدرسية. وجدت ضالتها في نشاطنا، وطوالي قام وفر لنا 30 مكتبة استطيعنا نمشي أي مدرسة نخوض فيها مكتبة من جديد. ولا تتخيل يعني الفرحة بعودة المكتبة المدرسية في المكتبة وحصة المكتبة. ثم كذلك برضو جمعيات البساتين كان عندهم مشاريع كثيرة حول الخضرة والزراعة في المدارس، زي مشروع شجرة التلميذ. برضو وجد ضالتهم في هذا المشروع، ويدا إلى يد انضموا معنا. فبقينا نحن نمشي مجموعة للمدرسة نعمل الصيانة ونعمل التشجير ونعيد المكتبة المدرسية ونأسس جمعيات لعودة الجمعية الأدبية وما إلى ذلك. دار أقول اللي لاحظته من هذه التجربة الآتي: أولا المدرسة مكان متفق عليه تماما. نحن مشينا في أحياء كثيرة،
هنا في راي مثلا من ناس المدرسة أو الناس الحي منقسمين. تلقى مثلا الناس النادي، ما في ناس عندهم راي في ناس النادي، يقول لك بيلعبوا كشتينة وبيشربوا الشيشة في النادي ومفروض ذاته يكسروا النادي ده. ناس الكورة برضه مختلفين. ناس الجامع ذاته بتلقى في واحد يقول لك أنا ما بصلي أصلا في جامع ناس الشيخ فلان ده، احنا بنمشي هناك اصله شفت الجامع ده من ما جوا ما خشيت فيه. المدرسه هي المكان الوحيد المتفق عليه. المدرسه لما قعدنا وقلنا احنا عايزين نعمل برنامج في المدرسه بتاع اعاده تاهيل، جونا ناس الجامع وجونا ناس النادي وجونا ناس الكوره وجونا صديقات المدرسه، واتضح ان هنالك مجتمع كبير جدا جدا حول المدرسه مهتم بالمدرسه وتهفو احلامه وقلوبه لان يرى المدرسه دي بشكل مشرق وشكل جديد يشبه المدارس كما نعرفها على الاقل نحن كجيل. لذلك المدرسه اتضح بعد التجربه بتاعتنا دي انها ما زالت عندها مكانه كبيره، ويمكن ان تكون مكان ملتقى لكل الناس مهما اختلفت ميولهم او اتجاهاتهم او افكارهم او اعمارهم. المدرسه هي ذلك المكان الذي تصمت حينما تقترب منه خشيه ان تزعج التلاميذ في حصه. المدرسه لحد يوم الليله فيها الكذب عيب وحرام، لحد يوم الليله من امبارح والليله ولبكره. الحاجه اللي ما موجوده بقت في الشارع موجوده في المدرسه. حتى الان في المدرسه النظافه من الايمان واحترام الكبير واجب. هذه القيم الموجوده في المدرسه متفق عليها كل افراد المجتمع السوداني، وهم الان في داخل المدرسه كانما نستطيع ان نجعلها منصه لاعاده اطلاق القيم التربويه في المجتمع من جديد. لذلك التعليم والنشاط الطوعي لأجل التعليم هو عمل يعني عنده أثر كبير جدا في أي حي أنت تعمل فيه الحاجة دي، والأثر يمتد إلى الأمهات إلى الأطفال إلى الآباء إلى المعلمين. ترى إنه ما بوجوههم من نظرات تغيرت وما بنفوسهم من إحباط تكسر وتبدل إلى أمل جديد. كل المدارس اللي احنا مشيناها لما جات آخر السنة تغيرت نسبة التحصيل الأكاديمي، تغيرت نسبة النتيجة فيها. كل المدارس اللي احنا مشيناها ازداد عدد الطلاب اللي عايزين يتنقلوا لها من جديد، علما بانه هذا المجهود لا يعتبر يعني قد يرى من بعيد انه مجهود كبير، لكن بجوه هو مجهود كبير لانه ايد على ايد بتجدع بعيد فعلا، وكان مجهود بسيط. وحتى الاموال اللي احنا قدرنا نجمعها لهذه المدارس وانفقناها فيها لا تذكر. هل تصدق انه 500,000 جنيه بتغير لون المدرسه كلها؟ هل تصدق أن 2 مليون جنيه أو مليون جنيه في المدرسة دي حاجة كبيرة جدا جدا؟ هل تصدق أن الظلام ممكن يكون بسبب علبة بتاعت مفتاح كهرباء ب4 جنيه أو ب5 جنيه، أو القبح يمكن أن يكون داير شوالين بتاعت جبس أو أسمنت؟ قروش بسيطة في المدرسة. وهنا أنا آمنت بعد ذاك واقتنعت بفكرة الفعل أو النشاط المبروك، لأنه أنت الآن لو عندك هسه أي قروش عايز تعمل مناسبة في بيتكم ما حتكفيك، قد تصرف 10 مليون 5 مليون 7 مليون 20 مليون، لكن أي قروش في المدرسة بتظهر، أي قروش في المدرسة عندها قيمة، أي قروش في المدرسة الناس محتاجين لها. لذلك ساقتنا الموجة دي بهذه النوايا، واكتشفنا انه نحن عملنا 30 مدرسة وماشيين برا الخرطوم عشان نعمل عدد من المدارس. هذا نشاط بالتجربة أدعوكم بشدة إلى الانضمام إليه، أدعوكم لتذوق هذه المتعة، وأنتم ترسلون رسالة إلى رجال ونساء المستقبل بأنكم معهم منذ الآن. أرجوكم أن تنضموا إلى هذه المشروعات. هذه المشروعات غير مزعجة ولا تكلف لا جهد كبير ولا مال كبير، عايزة اتفاق إرادات بين الناس إنه يكون التعليم هو مكان لبذل المجهود الطوعي. هتكتشف أن الأشجان يعني طافت بك بعيدا
بالذكريات وبلحظات الدراسة في المدرسة، حتكتشف حنين إلى أصدقاء وزملاء، وحتكتشف أحلام جزء منها تحقق وجزء ما زال يتحقق، وسترى أبنائك وأطفالك وأطفال السودان في حالة أنت تشتاق لهم أن يكونوا فيها كذلك. لذلك أنا من في هذه اللحظة يا ريت يعني السودانيز والله عارفين نحن الظروف، عارفين في احتقان سياسي، عارفين في فقر، عارفين في تغشف، عارفين في غضب، لكن إذا انتظرنا كل هذه الحاجات عشان تتبدل، عشان نعطي ما بداخلنا من جمال ومن خير، أنا متأكد إنه في داخلنا جميعا للسودان ولأهله، إذا انتظرنا سيكون هذا تصرفا سلبيا. أعتقد إنه رغم هذا الركام ورغم هذا الظلام ورغم كل الخلافات، طالما أن المدرسة مكان يمكن أن يجمعنا جميعا، قليل جدا من جهد كل زول فيكم نستطيع عبره أن نعيد ونقدم للتعليم في السودان والمدارس في السودان كثير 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 جدا لا يمكن ان تتوقعوه. انا ما كنت متخيل انه حنعمل 30 مدرسه ولا تخيلت هذا الكلام، لكنها زي الموجه اللي بتمشي وبتتراكم عليها موجات وموجات وموجات حتى تكون يعني شيء كاسح وضخم جدا وقوي جدا جدا، يمكن ان يعيد الحال الى احسن مما هو عليه الآن، ذلك أفضل من لعن الظلام كثيرا. بالنسبة لأخواننا في الكلاكلة، نحن طبعا أصلا أنتم جيتونا في موضوعنا، ونحن هسه قاعد نمشي على مدارس ما فيها يعني آخرين بيهتموا بها زي اهتمامكم ده. لذلك نحن من المؤكد معكم وباسم شركائنا اللي قاعد يساعدونا، انا متاكد انهم حيكونوا معكم، اللي حيتوفر جزء من المواد. واذا تكونت لجنه بسيطه، يعني اذا كان طارق الامين براه معه اصدقاء لا يرقون ولا يعني يصلوا لمستوى قاماتكم الفكريه والادبيه والاجتماعيه والمهنيه، استطعنا ان نفعل ذلك. ما بالكم اذا انضممنا جميعا كبورداب وكمفكرين وكمثقفين وكناشطين اجتماعيين الى هذا الجهد. من المؤكد انه 30 مدرسه ممكن تبقى 300 مدرسه، ولو عاوزين تثبتوا هذا الكلام يثبت لكم، يمكن ان نبدا بالنموذج الذي جاء الينا متدفقا بدون ان نمضي اليه، مدرسه الكلاكله، ونخوض يدنا مع اخونا البصاص ومع اخونا وليد ومع احمد حنين، وهذه ستكتشفوا انها مسألة في غاية السهولة، قد ترجع بكم الى احلام واشواق النشأة الاولى في سودانيز اونلاين، حينما كنا نتدبر امرنا كيف نشارك في العمل الطوعي، ومشينا وقدمنا مساهمات لست الشاي لو تتذكروا، وعملنا منظمة تنادينا، ثم تناخت هذه الجهود وتراخت هذه الجهود، ويعني عصف بها ما عصف بها. هذه فرصة لعودة الروح من جديد، روح التكاتف، روح التآخي، روح التجرد، روح العطاء، والتي بغيرها لن تقوم لهذا السودان قائمة أبدا. نحن على استعداد نحييكم، وأطلب منكم جميعا الانضمام إلى هذا العمل الخير، لن تندموا على ذلك، وشكرا جزيلا.